السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما جبركم بخير وعلى خير، وكنتمنى دائما فيديوهاتي تكون كتفيدكم ولو بالقليل. اليوم جيت نقدم معكم بعض الشقق بحال اللي كتشوفوا. دخلنا في فترة الصيف ودابا كاين كراء اليومي، وغادي نبدا معكم بهذه. غنبداو بهذه. هذه طبقه ارضية، يعني هي الاولانية. غادي ندخلو كنجبرو هاد وسدره هذه الصغيرة هنايا، كاين هنايا التلفازه، هاد الخزانة، المهم هاد الجليسه هذه صغيرة. كنزيدو كندخلو لهاد، كنبداو بهاد البيت هذا الاولاني، بيت كبير صراحة. نتوما كتشوفوا كامل داير بسدادر، وعنده هنايا هذا الشارجم، واحد الشارجم تما باش كيدخل هو من ال patio. كنخرجو كنجبرو هاد الصالون هذا، حتى هو عنده اطلالة على ال patio كما كتشوفوا. كندخلو كنزيدو هيدا، كنجبرو كوزينه كبيرة، كاين كوزينه، كاين ثلاجه، هذا كاين ماكينة الصابون، كاين هاد ال patio هذا. كندخلو هنايا الدجه، طواليت. هذا الطواليت، عندنا بيت النعاس كما كتشوفوا، بيت النعاس كبير ما فيهش الضوء عاد عيتركب له. المهم كاين هاد الخزانة هادي ماريو وكاما هادي. كاين عنده الاطلاله على الشارع. هانتوما هنايا تقدر تخلي الطوموبيل هنايا قدامك، المهم على الشارع. المهم كاين هذا بيت النعاس انا قلتلكم. صافي فحال اللي قلتلكم، يعني كاينه هاد الجليسه هنايا، هادي صدره، هادي ستيتوا. كاين هاد البيت هذا فيه السداري كامل مطارب، كاين هاد الصالون هذا، و كنجيو لهنايا كاين هنايا كوزينه، طواليت، وبيت النعاس. بيت النعاس هذا اللي وريت لكم هذا. المهم يعني فيها بيت وصالون وبيت اخر كامل سدادر وكوزينه ودوتشا وهذا ال patio هذا الصغير. المهم هادو اللي هنايا غادي يتحيدوا كيتم. ها كاينه هذه في ال deuxième. ندخلو كنجبرو الدوتشا اول حاجة. هذا كاين كوزينه، كاين lavadora، وكاين السخان، كاينه الثلاجة، عند الشارجم كبير على الشارع هذه. شوفوا هيدا دابا هذه هي الباب اللي دخلنا منه للدار. هنا وريتكم كوزينه، وهذه الدوتشا وريتها لكم. كتجي هنا كتجبر وسط الدار في هذا الصالون هذا. صراحة نقية. كاين هنايا بلازما و كاين فيها بيت النعاس. بيت النعاس حتى هو ضاوي مهوي مزيان، فيه هاد هاد الاطلاله حتى هي على patio، هي كتشوفوا يعني على patio صافي. المهم كاين الهواء، كاين ها صافي الباب اللي دخلنا منا. كاين هنا كوزينه، طواليت والدوش، كاين هاد وسط الدار، وكاين بيت النعاس. صافي هذا اللي كاين فيها. الثمن ديالها على حسب الشهر، يعني دابا مثلا 200 درهم الليله، 100، كيتبدلوا الاثمنه الصراحه. المهم يكون على خير ان شاء الله. وكاينه هذه، كندخلوا بسم الله. كاين هنايا بلازما، كاين هاد وسط الدار، هادي فيها هاد جوج طارب، كاين بيت النعاس هذا، كاين فيه بالكون. ايوا وكاين بالكون. مهم هاوية صراحة. كنخرجوا من هذا البيت، كاين كنمشيو نيشان، كاين بيت اخر هنايا. هذا ما كاينش فيه الضوء. المهم ها بيت. عنده هذا اطلالة على الشارع، هانتوما كتشوفوا. ها هنا كتوقف الطوموبيل ديالك يعني في الباب. المهم على الشارع الكبير هذا صافي. كاين المهم كاين فيها جوج بيوت، يعني بيت هذا فيه حتى هو سدادر، وكاين دوتشا، كاين ها الدوش هنايا. وكاين الكوزينة، الكوزينة ديالها كاين chauffe-eau، وكاين الثلاجة، وكاين الصبانه، كاين فران وبوتاغاز، وحتى هي عندها الاطلالات كتشوفوا على الشارع. صافي هذا ما كان. فحال اللي قلت لكم هاد ثلاثة الديور هادو اللي وريتكم في هاد الفيديو كاملين قرابين للبحر بشي 15 دقيقة، وحداهم السوق، حداهم الطوبيسات، حداهم الطاكسيات، حداهم كل شيء، يعني اي حاجة احتاجتوها غادي تجبروها حداكم. كنتمنى تدعموني في قناتي، وكنتمنى يعجبكم المحتوى اللي كنقدم دابا. هاد الصيف هادي كاملة غنقدم لكم غير مواضيع، يعني يا شقق للكراء، يا مواضيع على مرتين، على رينكون، على ودلاو. المهم انا باقي غادي ننزل، خليكم معايا مع الجديد، والى اللقاء.